السلام عليكم الخوت، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحيحة لاباس؟ تحياتي ليكم. اليوم جيت نعاود لكم واحد القصة لواحد السيد مسمي بن عواف. بن عواف كان عضو من العصابة تاعو، كان كيتاجر في كوكايين ومعروف انه واحد امستردام. انا تلاقيتو بعدا في واحد السجن تيمبورغ، كانت بلجيكا كارية على هولندا. ملي كيعمرو ديك الحبوسات بلجيكا كانت كتنقل ديك السجناء كديهم لديك تيمبورغ دابا مشدود. ديك السجن تما تلاقيتو انا، ما عنديش معايا انا، ولاني شفتو مع واحد. جلسنا واحد المره مع واحد السيد انا كنعرفو في بلجيكا، هو كان كيعرفو. السلام السلام وعندي معاه. صافي انا ديك الساعه ملي اتفقوا تشد ديك الحبس، بداو رجعوني لبلجيكا، هو هبطو لواحد السجن في امستردام. دابا هذا عاوتاني تا هو كان معروف، تا هو كيتاجر في الكوكايين، ديك الناس كبارين. تا هو وقعلو واحد المشكل، المهم داز مع شي ناس تيرا عليهم بواحد البيستولا. ما قتلوش، عملوا له محاولة القتل وصافي. كان عنده دواسة تا هو في المخدرات، عنده ديك الشيء. عطاولو 12 عام. دابا خاصو ما يقولش 12 عام في ديك السجن، خاصو يخرج بأي طريقة. السيد عنده فلوس، تا هو رئيس العصابة، عنده العصابة ديالو، ما خصوش يضرب ديك 12 عام كاملة د الحبس. خصو يشوف شي حل باش يخرج يهرب من تما. بدا كيخطط مع ديك الناس ديالو اللي على برا، ديك العصابة ديالو، خصو يخرج من ديك السجن مرة، ما خصوش يبقى تما. ديك المرة أنا ملي تلاقيتو في تيمبورغ، يلاه ماشي بزاف، كان ضرب شي 8 شهور هيداك وصافي. ماشي ما خصوش يبقى في ديك السجن مرة. بدا هو ديك السجن في أمستردام، خصو يهرب. بدا كيهضر مع ديك الناس ديالو على برا، خاصهم كيفاش يعملولو الحال باش يخرجو من ديك السجن، ما يبقاش في ديك السجن. وبن عواف معروف في أمستردام. كيفاش غيعمل دابا؟ التليفونات ديالو واخا كتهضر من ديك تليفون السجن كيتجسوا عليك، علاش عندهم واحد بروغرام. واخا كتهضر انت في التليفون عندهم، في التليفون في السجن، ولكن كيكون مراقب، كيراقبو. ماشي ديك العساسه اللي كيراقبو المخزن على برا، البوليس، باش كيعرفوا مع من كتهضر، مع من كتكلم، بزاف د الحوايج. بدا كيهضر مع ديك العصابه ديالو، كامل كيتجسوا عليه. وكاينين حتى التليفونات كاينين مخبعين تما في السجن، ماشي زعما ما كاينينش، كاينين الكاميرات، كاينين بزاف د الحوايج. وكان مراقب. واخا الا عندك تليفون في السجن، انا كان وقع لي واحد المشكل، انا واحد السيد في بلجيكا في واحد السجن بعدا كان عندنا التليفون، كتكون عندهم واحد لاباراي في السجن بعداك. ديك لاباراي بحال الا كتعبر ديك الريزو، ديك لاباراي بحال الا كتعبر من كيخرج الصوت. التليفون واش كاين شي ريزو تما في ديك الحبس كامل. المهم كيعرفوا بديك ياخر. علاش واحد المره انا وقع لنا واحد المشكل بحال هيدا في السجن، كان عندنا ديك التليفون، اليوم هضرنا به، غدا هضرنا مع الثالثه دخلوا علينا. فوقاش كيدخلوا معاك حتى هما عارفين فوقاش كتجبد التليفون تهضر مع ديك 2 الليل 3. هما كانوا عساسين علينا، دخلوا علينا حنا ملي جبنا ديك التليفون، هما عندهم ديك الماكينه، دخلوا علينا لقاو عندنا ديك ما عندنا فين نخباو. جايين كنخبعو، ما خلينا فينا عملنا والو، واخا هيداك جبدو، علاش عندهم ديك لابارا كيعرف. هما ديك ملي كان بن عواف في ديك السجن، كان عندهم ديك لاباري. اوروبا معروفه بديك السجن، ديك السجن اللي عندهم تما راه كيعملوا ديك لاباري باش كيعرفوا شكون اللي عنده التليفون وشكون ما عندوش. فهمتيني؟ كتعبر. تو كيتجسوا عليه شنو كيعمل، علاش تا هو رئيس العصابه معروف في امستردام، خاصو يعرفوا شنو كيعمل. خطط مع ديك الناس ديالو باش غيهرب من ديك السجن بأي طريقة. بدا كيخطط، خاصو يخرج من ديك السجن بأي طريقة. بدا كيهضر مع ديك الناس، ديك العصابة ديالو على برا، خاصهم يخرجو، يشوفو شي طريقة كيفاش يعملولو. ديك صحابو بداو كيعيطو على الدراري اللي معروفين في امستردام، ديك النواحي ديالهم اللي تسمى مشاط راس مخصرة كي كنقولو حنايا بالعربية. خصهم يشوفو شي خطة باش يخرجو. بداو كيجمعو ديك الناس اللي خطيرين في. جابو تا ديك السيد جواد. دابا جواد مسكين الله يرحمو، نهضرو عليه تا هو مات في هاد المحاولة باش
يحرروا بن عواف من السجن. وبدا كيجمعوا هاديك الناس، جواد معروف فرنسا، جابوهم فرنسا الله يرحمو. الدراري جابو كل واحد من جابوهم تما من روتردام امستردام، المهم تسعود بيهم ديك بيلوت، جابو حتى ديك بيلوت دلا كوفتير من كولومبيا. راه كولومبيا معروفة البيلوطات ديالهم هما اللي كيغامرو بديك لاكوفتيرا كيديو السلعة. المهم بزاف د الحوايج تا كيهربو الناس من السجن عاوتاني معروفين. كولومبيا معروفة بديك الناس بيلوطات ديالهم د لاكوفتيرات معروفين كيسوقو ديك لاكوفتيرات كيجيبو بها السلعة كيهربو الناس من السجن عاوتاني. مشاو لكولومبيا بداو كيدبرو شي بيلوت من تما باش يجيبو لاكوفتير. شوف على خود تعملو باش يهبطو ديك لاكوفتير في ديك السجن في امستردام باش يهربو بن عواد. ديك بيلوت باش يجي معاهم باش يتفقوا معاه عطاولو 100,000 يورو، 100 مليون مغربية. اتفقوا مع ديك بيلوت باش يجيبوه، اتفقوا مع ديك بيلوت باش يجيبوهم تما ب100,000 يورو مغربية 100 مليون. جابوه لهولندا. شني بداو كيخطو في هولندا ملي جابو ديك بيلوت هو عندهم خاصهم يكريو في هولندا كيكريو ديك لاكوفتيرات صغارين. مشاو كراو واحد لاكوفتير وجدوها بداو كيكريو في بارتمات فين كيخبعو في علاش ديك الناس ما جينش ما امستردام كاملين ديك تسعود بيهم. واحد من كولومبيا خصو بارتما ديالو فين غينعس وفين مي الا نشحت لهم القضيه باش يهرب ليله يتخبع فيها حتى يسلك من هولندا. واحد من فرنسا عاوتاني جاو هداك دراري اخرين، كاين حسن كاين رشيد كاين بزاف بيهم. صافي بداو كيخطو ليها انا كوفتير عندهم بيلوت عندهم. دراري عاوتاني بالسلاح ديالهم كاملين كانوا عوالين راه باش يدخل على السجن خاص تكون مسنح عاوتاني ماشي راه عندها الحراسه ديالها عاوتاني. بداو كيخطو ليها كيفاش غيعملو كيفاش يدو ديك المخابرات كانوا كيتجسوا على بن عوف في السجن عاوتاني. واخا كيهضر بديك التليفون عارفين راه الناس داخلين كيما جي بيلوت من كولومبيا راه التليفونات كيراقبوهم تما بزاف. واخا انت في السجن كتقول انا في السجن يمكن صافي ما يديها فيا حتى شي واحد الا كيعرفو انت رئيس العصابه راه كيتبعوك حتى واخا في السجن الداخلي يمكن يجيبو لك بوليسي حتى هو يعمل راسو سجين معاك هو يكون معاك في السجن وما تعرفوش انت يقول لك عندي المشاكل تاعي انا كنبيع ولا عملت شي مصيبه اخرى يبقى معاك كينعس معاك تقول انت واقيلا سجين هذا راني هو تلقاه بوليسي مخابراتي ما تعملهاش فيه مره. دو كيتجسوا عليه وما عارفين شنو يخطط. دابا حتى ديك المخابرات هولندا وجدوا القوه ديالهم عاوتاني باش عساسين يشوفوا هاد الناس كيفاش يشبروه. بداو كراو كانوا ديك تسعود بيهم سرقوا 3 طوموبيلات باش شبروهم ديك 3 وجدوهم ديك الطوموبيلات سرقوا 3 وشراو تليفونات جدادين باش ملي غتنجح لهم قضيه شعلوا ديك التليفونات جدادين هذا فين غيتلاقاو فين من غيخرجوا من هولندا خصهم يعملوا الخطه كامله. استغفر الله. دوك كيخطو لاكوفتير عندهم بيلوت عندهم دراري 8 بيهم اخرين مسنحين خصهم يهودو دابا في ديك السجن في امستردام خصهم يهودو فيه باش يهزو بن عواف من تما يخرجوا من ديك السجن. علاش بن عواف عاوتاني تا هو رئيس عصابه عاوتاني مجهد فلوس موجوده السلعه كتجي من كولومبيا فهمتي تا هو كان رئيس العصابه عاوتاني. خصو ما يدوزش ديك 12 عام كامله. كيفاش يعملوا دابا لاكوفتير عندهم بيلوت عندهم دراري ديك المخابرات كتجسس عليهم النهار اللي عملوا باش يمشيو يقتحموا ديك السجن كانوا بوليس عساسين عليهم عرفوهم فين فوقاش غيجيو عسوا عليهم على ديك الطوموبيلات 3 اللي سرقوا عارفينهم فين هما وخبلوا لهم ديك الماتريكولات. علاش تما عاوتاني راه غيعملوا لك غير ديك الجيب ياخور واحد الجيب صغيره ما تعملهاش فيه بحال ياخور الزريعه صغيره عليها مره يعملوها لك يعرفوا فين ما كنتي نتينا فين ما مشيتي غيعرفوا فين. بداو صافي عملوا اليوم يقتحموا ديك السجن نقولوا بحال 3 عوالين يمشيو يقتحموا ديك السجن في امستردام باش يحرروا بن عواف من تما. صافي ملي ماشيين قصدين ديك السجن كانوا مخابرات كيتبعوهم بوليس بالقوه بالسلاح
3 الطوموبيلات. ديك بيلوطا هو كان ماشي غيديو عاوتاني الياخر فين ديك لاكوفتير من كراوها باش يطلع يجي لديك السجن يعود باش يهز ديك بنعوة باش ياخرين ديك الحراس يبقاو يكاليوهم ياخرين ديك 8 الدراري ياخرين معاهم تجاوز إكريم الحسيمة الله يرحمو. صافي مي داخلين ماشي في لوتورود باش يدخلوا لامستردام باش ينقدو يهزو بنعوة في ديك السجل، لقاوهم تما ياخرين كيتسناو البوليس، بداو كيتيريو عليهم بقرطاس علاش ياخرين صافي عاقو بانهم البوليس تابعينهم. بداو ديك البوليس باغيين باش يشبروهم ياخرين ديك العصابه اللي في الطوموبيله 3 بداو كيتيريو على ديك البوليس بقرطاس تا هما. البوليس كيتيريو وما كيتيريو بقرطاس عاوتاني. صافي بدينا هرباني صافي ديك السجن نساو خاصهم دابا يفكو راسهم وصافي علاش القوه وجدوا لهم القوه بزاف. علاش السيد ماشي من كولومبيا كانوا غيعملوها كبيره عاوتاني فهمتي باش تقتحم السجن في امستردام راه شي حاجه صعيبه. صافي اخرين بداو كيتيريو جاو من الحسيمه مسكين الله يرحمو تا هو كان كيتيري عاوتاني جاتلو قرطاسه هنايا في الدار ديالو واحد قرطاسه تما مات. اخرين شبروهم كاملين علاش القوه وجدات لهم القوه علاش كانوا عساسين على بن عوف في السجن في التليفون شنو كان كيخرج من تما الهضره ديالو كانت كامله كتسجل وياخرين كيوجدوا ليهم الاخر كيقول لهم وجدوا له العصابه اخرين كيزيدوا في البوليس باش يشبروه. جواد توفى مسكين الله يرحمو جات فيه واحد قرطاسه في الدار ديالو توفى. ديك بيلوتا هو شبروه عطاولو 9 سنين ديك بيلوت بعدا كولومبيا علاش كان ماجي كولومبيا ما عنده لا اوراق لا والو هذاك تما قتال بالعربيه واخا بيلوت تا هو قتال معروف بيجبدولو عاملين مع كولومبيا لقاو تا كولومبيا عنده فيه المشاكل. عطاولو 9 سنين. بن عواف ديك الرئيس ديالهم عطاولو 12 عام. جاو توفى مسكين. ديك الدراري اخرين فرقوا عليهم 8 سنين 9 سنين شبرو عندهم السلاح اللي كانوا كيتيروا على البوليس تا هما 8 سنين 9 سنين. ديك قضيه كامله ما نجحت ليهمشي و اخرين جاو توفى الله يرحمو مسكين. ايوا هي هادي القصه الخد بن عواف معروف في نواحي امستردام وهي هادي القصه ديالنا الخطوط. الله ونفرسكم وتحياتي لكم وشكرا.